أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن
ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يسر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذار وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها أعيذا من شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مسر ومن شر ما يسرع بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يسر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذر وبرى ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.